السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم أصدقائي؟ معكم أحمد الشيخ من قناة بوابة التكنولوجيا، وبفيديو جديد ضمن الفيديوهات اللي بقدم لكم فيها مواد وماتيريال بتخص كل مصمم جرافيك وكل محرر فيديو. هدفي من هذه الهدايا هي مساعدة كل مصمم في الوطن العربي أو خارج الوطن العربي. فبفيديو اليوم إن شاء الله راح أقدم لكم أكثر من 1000 مؤثر صوتي للمونتاج. تمام؟ ففي أنا مجهز لكم 1000 مؤثر صوتي للمونتاج، جميع التأثيرات أو المؤثرات مدفوعة بالكامل، وهي هدية مني من أحمد الشيخ ومن قناة بوابة تكنولوجيا لكل صانع محتوى أو لكل مونتير أو لكل مصمم أو لكل شخص مهتم بهذا المجال. فلهيك أصدقائي، قبل ما أبدأ معكم بفتح الملفات، أتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد، ولا تنسوا تتركوا رأيكم بالتعليقات حتى أعرف كم محب وصلوا هذا الفيديو. أيضا أصدقائي، يمكنكم الآن طلب الأعمال الخاصة من أحمد الشيخ مباشرة عبر التواصل معي، سيكون الرابط بصندوق الوصف إن شاء الله. ويلا حتى نبدأ مباشرة. مثل ما شايفين أصدقائي، بعد ما حملت الملف، طبعا هو موجود على قناتي على التليجرام، تمام، فكينا الضغط عنه راح يفتح لي 15 عنصر أو 15 مجلد بهذا الشكل. كل مجلد داخله مئات العناصر أو مئات المؤثرات الصوتية. بالنسبة لهذا المجلد فيه 319، فيه 85 تقريبا. العدد الإجمالي 1000 أو أكثر من 1000 أو ينقصهم شوي. فأصدقائي، هن عددهم تقريبا 1000 أو أكثر من 1000 أو ينقصهم 10 أو 5 عناصر. ما عدتهم بالتدقيق يعني أو دققتهم بالعدد الصحيح تماما، ولكن بشكل تقريبي 1000 مؤثر صوتي مدفوع مجانا من أحمد الشيخ ومن قناة بوابة تكنولوجيا. بتمنى هذه المؤثرات تفيدكم إن شاء الله، وإن شاء الله يوصل الفيديو لأكبر عدد ممكن من الناس. فلهيك بدي تساعدوني بالاشتراك وضغط اللايك وترك التعليق، ولكم مني كل الحب والتقدير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.